هذا هو المشكل اللي لقيت مع السجنه اللي صوبنا جديده، المشكل ديال النجاره وديك الشبكة اللي درنا، ولكن لقينا لها الحل. كملوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا. شوفوا لي النجاره اللي حطيت لهم كاملة طيحوها، ما خلاو فيها حتى شي حاجه، الدنيا ترونات ديال بصح. وهي تصوني لي الوالدة قالت لي دابا جي لقى لي شي حل لهاد السمانه، راه وسخوا لي الدنيا كامله، النجاره وصلت حتى للداخل ديال الدار. صافي العشرين كيف ما كتشوفوا معايا، صافي جيت العشرين باش نلقاو حل لهاد الشيء. جيت هنايا حليت الشبكة كيف ما كتشوفوا معانا، السمان ديالنا راه هو بخير وعلى خير، البيض كاين، كلشي كاين، واقي لاقي راحته ديال بصح. صافي 20 جبدنا السمانه الاولى النتوه، صافي راه بخير الصراحه. هاد ثلاثة نتاوي وداك الذكر اللي جبت راهم ناضيين ديال بصح. صافي 20 خرجنا الدريويشه والراجل ديالها، ها هي البيض اللي حطوا لينا، واخا باقا غير وحده اللي كتبيض، باقي الاخرين ما بداوش كيحطوا لينا البيض. صافي شطبت هذيك النجاره اللي كاينه كاملة الفوق العشران، وراه ترونه الدنيا ديال بصح. شوفوا راه الارض عامرة واللور ديال السجن عامر ومكبته. واللي كيسولني على السمان الصيني راه هو باقي في بلاصتو العشرين، كنت باغي نديرو معاهم هنايا ساعة لا العشرين حيت خفتو يطير، هذاك غير صغيور فرفاره ما غاديش نشدو. نقينا الدنيا وضروري نتجرحو، جرحتنا الشبكة. صافي 20 حيدنا داك الشيء، كنقيو داك البزق ديالهم حاشاكم، كنديرو شوية ديال الخل العشرين وكنمسحو به الدنيا كاملة. اما الطابق الاول نقيناه والطابق الثاني تا هو نقيناه. المهم العشرين الامور مضبوطة كما كتشوفوا معنا. رجعنا ديك النجاره اللي طاحت لتحت حيت راه باقا نقية، ما حطيتها لهم مع طيحوها، ولكن لقيت لها الحل العشرين. هنايا شطبنا الدنيا كلشي هو داك، الامور مضبوطة. غنشدو الكرتون هنا غادي نقطعوه العشرين طريفات على هذا الشكل بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا. هادو هما اللي غنحتاجو. يلا تشوفوا معايا اش غنديرو بهم. غنجيبو هنايا الشمع كيف العادة، غادي نديرو هكا وغادي نلصقوهم بهاد الطريقة، راها طريقه مزيانه، يعني النجاره غادا تبقى عندهم لداخل ما غاديش يكفحوها ليا برا. صافي كيف ما كتشوفوا انا كنلصق فيها والامور غاده والخدمة غاده وداك الشيء ناضي. وهادشي كنديرو وانا كنستمتع بواحد الحب ما يمكنش، هادشي كنرتاح فيه قسما بالله. وشكون بحالي. صافي هانتوما قاديت لهم الدنيا من هنايا ناضيه كلشي هو هذاك، من اللور حتى هو سديناه داكشي بخير وعلى خير. المهم غنجيبو هنايا شوية ديال النجاره اللي بقات عندي، خاصني نمشي دابا غدا نجيبها، غدا ان شاء الله غنجيبو لهم نجاره جديدة وكلشي هو هذاك. قادين لهم النجاره ديالهم، سرحناها في بلاصة ديالهم، حطينا لهم الشرابه، حطينا لهم الوكالة، امور بخير وعلى خير. جبنا الذكير، جبنا النتيوه، النتيوه الثانية، النتيوه الثالثة، حطيناهم في بلاصتهم، هما بخير حال عليهم، ما كيطيروا ما والو، هما كياكلوا كيشربوا والذكر كيتعرش عليهم. هنا حطينا الدريويشه والزوج ديالها الماء والماكله ديالهم حتى هما بخير وعلى خير، واخا باقي ما كنشوفوا منهم لا بيض لا والو. هاي السجنه بخير وعلى خير، كلشي هو هذاك، هما دريويشه وراجلها كياكلوا. وعندنا هاد البلاصة التحتانيه بقات خاوية، قولوا لي في les commentaires اش غندير فيها. ها هي كلشي ناضي، نقينا الدنيا، تهلاو، نتلاقاو في فيديو جديد.